Hello everyone, I am Munir Muhammad Munir, teaching assistant at Faculty of Commerce Cairo University English section. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض revision على chapter 6 الماستر budget في مادة ال Advanced Cost Accounting Studies. هنبدأ نشوف مع بعض شكل أسئلة على الشابتر اللي احنا درسناه مع بعض. هنشوف طريقة الجيفن بنقدر نحل منها ازاي، ايه الجيفن اللي ممكن احنا نستخدمه، ايه الجيفن اللي ممكن نستغنى عنه. لما يجي لي سؤال اقدر ان انا احله ازاي في خطوات مبسطة بدل ما اقعد اعمل خطوات كتير وتضيع مني وقت في الامتحان. لا، في حاجة اقدر احلها بخطوات بسيطة، في حاجات لازم اقدر اعمل فيها كل الستبس كاملة. عايزين نشوف الحاجات ديت مع بعض عشان نكون متدربين عليها لشكل الامتحان. طبعا لازم نكون قاريين ومذاكرين كويس جدا ايه هي الماستر بادجت، ايه انواع البادجتس اللي عندنا والديفينيشنز بتاعتها وكل حاجة فيها بتحتوي على ايه، وكل سيكشن جوه اي بادجت بيتكلم على ايه الاجزاء، الترتيب بنحسبها ازاي، بتعمل امتى، بتعمل ليه. كل الحاجات ديت محتاجين ان احنا نقراها عشان نكون فاهمين يعني ايه بادجتس. طيب نبدأ كده عندنا بأول سؤال. بيسألني هنا بيقول لي the revenues budget reveals expected cash flows for each product ولا actual unit sales from last year multiplied by the budget period's expected selling prices for each product ولا expected level of unit sales multiplied by expected unit selling price for company products ولا the variance of sales from actual for each product. طيب هو هنا بيسألني عن ايه؟ عن ال revenues budget، هي عبارة عن ايه او بتوضح لي ايه؟ فانا جبت من الكتاب بتاعنا على طول ال revenues budget. لقيت ايه في ال revenues budget؟ لقيت فيها فعلا ال units اللي احنا عاملين لها estimated to be sold وال selling price بتاعنا، والunits مضروبة في ال selling price عشان يديني total revenues expected. طب يبقى هنا من الاختيارات دي انهي اختيار اللي بيعبر فعلا عن ال revenues budget؟ لو جينا نشوف هنلاقي ان هو الاختيار letter C، بيقول لي ان هو بيوريني هنا ال expected level of unit sales فعلا اهوت multiplied by the expected unit selling price for company products. يبقى هي دي فعلا هنا إجابة السؤال اللي بيكلمني على ال revenues budget. يبقى هنا عشان أجاوب السؤال ده أنا رجعت على طول شفت من الكتاب بتاعنا إيه هي ال revenues budget، أو إحنا مذاكرينها نقدر نجاوب منها على السؤال ببساطة. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي هنا For next year Roberts Incorporation has budgeted sales of 20,000 units. Target ending finished goods inventory 1,650 units and the beginning finished goods inventory of 750 units. All other inventories are zero. طب ده الجبن اللي عندي. قبل ما ابدا ابص على الاختيارات او احدد انا هحل ازاي لازم اقرا كويس قوي السؤال هو طالب مني ايه اصلا. ده الجبن ماشي، ده الجبن، انما هو بيسال عن ايه؟ هنا السؤال بيقول لي how many units should be produced next year. يبقى من كل الجبن ده هو عايز يعرف انا عدد اليونتس اللي هتبقى produced في النكست يير. يبقى على طول برضو ما عندنا من الكتاب اجي اشوف هنا بيقول لي ان في عندي equation بتقول ان البادجت production units equals البادجت sales units plus التارجت ending finished goods inventory minus البيجيننج finished goods inventory. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هنا هو انا المفروض هصنع كام يونت؟ طب ما انت عشان تعرف انت هتصنع كام يونت لازم الاول تقول لي انا هحدد او بتوقع ان انا هبيع كام يونت، بس مش بس هبيعهم، ومتوقع كمان ان انا يبقى عندي ending inventory كام يونت. يبقى لازم الاثنين دول يبقى انا بجمعهم على بعض عشان اقدر اعرف انا اللي هصنعه ده يغطي اللي هيتباع لا units to be sold plus ال ending inventory. طب يبقى دول اللي انا هصنعه. طب بس ما انساش ان انا ممكن يكون عندي beginning inventory من البريود اللي قبل كده. يبقى انا هنا محتاج ان انا اصنع كل دول ولا محتاج ان انا اشيل منهم البيجيننج انفنتوري؟ ما دول خلاص جزء منهم موجود عندي. اذا البادجت برودكشن يونتس هو عباره عن البادجت سيلز يونتس بلس التارجت اندنج انفنتوري ماينس البيجيننج اندنج اسف ماينس البيجيننج فينيشد جودز انفنتوري. طيب هو بيسأل هنا عن ايه بقى؟ بيسألني هنا على how many units should be produced، يعني بيسأل هنا ده الاكس بتاعي budget production units equal budgeted sales units. هل عندي given budget sales units؟ فعلا بيقول لي هنا has budget sales units بكام؟ 20,000. يعني معنى كده ان انا production units اللي بسأل عنها هي هتساوي budget sales plus an ending finished goods
minus ال beginning finished goods. يبقى برضو تاني هو بيسألني على production units، البادجت سيلز بكام؟ ب 20,000 units، ده given فعلا. طب هو بيسألني بعد كده عن بلس مين؟ بلس ال ending finished goods. طب هل هنا ال ending finished goods كان given؟ قال لي إن ال ending finished goods inventory 1650 units. ومين تاني؟ وعايز أعمل minus ال beginning finished goods inventory. طب ما أنا كان عندي given برضه إن ال beginning finished goods inventory 750 units. يبقى عشان أحسب ال production units هقول عندي هنا ال 20,000 plus ال 1650 ده ال ending minus ال beginning اللي هو ال 750، يطلع عندي إن ال production units المفروض إن إحنا فعلا ننتج 20,900 units، فتبقى هي ديت الاختيار بتاعنا الصح. يبقى تاني ايه اللي خلاني استخدم الايكويشن دي عشان اجاوب على السؤال؟ ببساطة خالص ايه السؤال اللي بتسأل عنه؟ بتسألني هنا عن how many units should be produced. يبقى على طول units produced انا عندي الايكويشن اللي هي بتقول ان ال produced units equals ال sales plus ال ending inventory minus ال beginning inventory. يبقى على طول قلت ان ال 20,000 plus ال 1650 minus ال 750 equal على طول production units اللي هم ال 20,900 units. شوف السؤال اللي بعد كده. بيقول لي هنا ان ال antique press company has budgeted sales volume of 122,000 units. هنا ده ال budgeted sales volume، عدد اليونتس المتوقعين ان احنا نبيعهم 122,000 units. and budgeted production of 114,000 units. متوقعين ان احنا نبدأ نعمل production لكام؟ 114,000 units. while 24,000 units are in beginning finished goods inventory. وعندي beginning finished goods inventory بكام؟ ب 24,000. يعني الجيفن هنا كام حاجة؟ الجيفن 3 حاجات. البادجيتد سيلز فوليوم 122,000 units، البادجيتد برودكشن 114,000 units، والايه كمان؟ والبيجيننج فينيشد جودز انفنتوري اللي هو ب 24,000 units. طيب من الجيفن ده بتسأل عن ايه هنا؟ how many units are targeted for ending finished goods inventory. يعني هنا كان الجيفن السيلز والبرودكشن ومين تاني؟ والبيجيننج فينيشد جودز. بيسألني على طول على مين؟ على الاندنج فينيشد جودز. طب هو الجيفن ده كله والسؤال اللي بتسأل عنه بيودينا لايه؟ بيودينا لنفس الايكويشن اللي كنا بنتكلم عنها، اللي هي بتقول ان البرودكشن يونتس equal budgeted sales plus الاندنج finished goods minus البيجيننج finished goods. طيب ايه من دول جيفن دلوقتي؟ الجيفن عندي هنا البادجيتد سيلز، الجيفن عندي تاني production units، الجيفن عندي البيجيننج finished goods. امال مين اللي انا مش عارفه؟ اللي انا مش عارفه هو الاندنج finished goods. طيب يبقى الاندنج finished goods ده بيساوي مين؟ بيساوي البرودكشن units minus البادجيتد سيلز. هودي بقى البادجيتد سيلز دي الناحيه الثانيه فهتبقى بالماينس، وهودي كمان البيجيننج finished goods الناحيه الثانيه فهيبقى بايه؟ بالبلس. يبقى تاني هو هنا الايكويشن بتقول ان البرودكشن يونتس equal البادجيتد سيلز بلس الاندنج finished goods minus البيجيننج finished goods. كلهم هنا given ما عدا مين؟ ما عدا الاندنج finished goods، هو ده اللي انا عايز اعرفه. فهخلي الاندنج finished goods ده هنا في مكانه زي ما هو، يبقى باقي على الناحية التانية من علامة الايكوال production units. هودي البادجيتد سيلز الناحية التانية تروح بالنيجاتيف، وأودي البيجيننج finished goods الناحية التانية فتروح بعكس العلامة برضو تروح بإيه؟ بالبوزيتيف. طيب يبقى كده الايكويشن بقت عندي بتقول ان الاندنج finished goods equals البرودكشن يونتس minus البادجيتد سيلز بلس البيجيننج finished goods. طب ما هم دول كلهم given. البرودكشن يونتس بكام؟ قال لي هنا ان البادجيتد برودكشن ب 114,000 units minus البادجيتد سيلز، كان بيقول هنا ان البادجيتد سيلز فوليوم 122,000 units plus كان عندي هنا 24,000 beginning finished goods inventory، ويبقى ال 114,000 minus 122,000 plus ال 24,000 equals to ال ending finished goods inventory بكام؟ ب 16,000 units، وتبقى هي ديت إجابة السؤال المطلوب. يبقى تاني أنا إيه اللي بيحدد لي أنا بستخدم إيه؟ الجيفن، ومعاه على طول السؤال اللي أنا بتسأل عنه. السؤال بالجيفن على طول خلاني أروح لفكرة الإيكويشن بتاعة البرودكشن units. طيب شوف السؤال اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده بيقول لي
First class incorporation expects to sell 28,000 pool cues for $14 each. Direct materials costs are $3. Direct manufacturing labor is $5 and manufacturing overhead is $0.82 per pool cue. The following inventory levels apply to 2019. Beginning inventory, ending inventory, direct materials 26,000 units beginning inventory and 26,000 units ending inventory. Finished goods inventory 1,300 units beginning inventory and 2,800 units ending inventory. طيب أنا هنا من المسألة الجيفن كتير. هل أنا هستخدم كل الجيفن ده ولا هستخدم بس بعض حاجات منه؟ اللي يحدد لي ده على طول السؤال اللي بتسأل عنه. إيه السؤال؟ How many ball cues need to be produced in 2019؟ اسألني هنا عن number of produced units. number of produced units. طيب احنا لسه شايفين فين number of produced units دي في الايكويشن اللي فاتت اللي هي بتقول لي ان البرودكشن بيساوي السيلز بلس الاندنج ماينس البيجيننج. طب هل الحاجات دي جيفن هنا؟ هو انا هنا بيسألني عن مين number of units produced، يبقى انا محتاج اعرف الثلاث حاجات التانيين. هل البادجت سيلز يونتس موجودة؟ اه موجودة فعلا، بيقول لي ان هو expects to sell 28,000 unit. طب ما دي كده البادجت سيلز. محتاج اعرف مين تاني؟ محتاج اعرف الاندنج finished goods inventory. هنا عندي finished goods inventory وادي الاندنج بتاعه بكام؟ 2800. طب ما ده كمان given. طب ومين تاني given انا محتاجه؟ محتاج اعرف البيجيننج finished goods inventory. طب ما هو ده كمان given. اذا كل الجيفن اللي عندي هنا بالنسبه للكوست وبالنسبه للدايركت ماتيريالز انا مش هستخدمه لان هو مش طالب ان هو يسالني عليه في السؤال هنا. فيبقى دايما اميز بين الجيفن اللي عندي وبين السؤال. هل السؤال محتاج مني استخدام الجيفن كله؟ لا، يبقى انا ما اتلخبطش، حدد كويس قوي. هل السؤال ده محتاج الجيفن كله؟ يبقى انا فعلا هستخدم كل رقم وكل حاجه في الجيفن. طب هل السؤال يستدعي ان انا اخد بس جزء من الجيفن؟ اه. يبقى انا دايما أكون مركز في الجيفن وبين السؤال اللي بيتسأل عليه. طيب يبقى هنا ببساطة خالص هو عندي بيسألني على produced units. طب ما أنا عندي بقول إن production units equal budget sales plus ending finished goods minus beginning finished goods. طب ما نيجي نشوف كده production units budgeted sales given دي هي فعلا given بكام؟ ب 28,000. طب ending finished goods دي هي كمان ending finished goods بتاعت finished goods inventory ب 2,800 units minus beginning finished goods inventory. أنا فعلا عندي هنا في finished goods inventory في beginning 1,300 units. إذا budgeted sales اللي هي 28,000 plus 2,800 minus 1,300 دول كلهم هيدولنا المجموع بتاعهم اللي هو production units اللي هي 29,500 units، وتبقى هي ديت هنا الإجابة الصح المطلوب. يبقى تاني بأكد هو الجيفن بلس السؤال هو اللي بيحدد لي أنا بشتغل على أي أساس. طيب نشوف السؤال اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده بيقول لي first class incorporation expects to sell 26,000 ball cues for $14 each. Direct materials costs are $2. The direct manufacturing labor is $4 and the manufacturing overhead is 0.89 per ball cue. The following inventory levels apply to 2019. Beginning inventory ending inventory بالنسبة لل direct materials كان 31,000 units والending 31,000 units. Finished goods inventory 1,800 units والending inventory كان 3,300 units. طيب من كل الجيفن ده ايه المطلوب on the 2019 budget income statement what amount will be reported for cost of goods sold. طيب هو هنا بيسألني عن ايه؟ بيسألني على ال costs of goods sold. طيب هو انا عشان احسب ال cost of goods sold اقدر احسبها هنا ازاي؟ اقدر ان انا احسبها على طول بال cost of goods sold budget، ان انا اعمل كل الستبس دي عشان في الاخر خالص توصلني لمين؟ لل cost of goods sold. ممكن ان احنا نحسبها بطريقة سهلة خالص.
ولكن احنا ليه هنحسبها بالطريقه دي؟ لان انا ممكن اتسال عن الدايركت ماتيريالز يوزد بكام، او الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر بكام، او المانيفاكتشرنج اوفر هيد بكام. كل ده بالنسبه لمين؟ للبروديوسد يونتس. طيب ما احنا هناخد المساله هنا مش بس عشان اجاوبها ان انا اقول لك الريبورتد كوست اوف جود سولد كام، احنا دي ممكن نحسبها بسهوله خالص، ولكن هنحل البروبلم دي كامله بالطريقه الطويله بتاعت الكوست اوف جود سولد بادجت كتدريب لينا ان احنا نعرف يعني ايه ان انا احسب الدايركت ماتيريالز بالنسبه للبروديوسد يونتس، او الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر، او المانيفاكتشرنج اوفر هيد، او اي حاجه اتسال عنها. فيبقى تاني المساله دي مش الغرض ان انا اجاوب على السؤال بس، الغرض ان احنا نتدرب مع بعض عن كل الجيفن دي، ان احنا نتسال ازاي عن اي حاجه فيه. طيب اول حاجه قبل ما ابتدي خالص انا لازم اعرف البرودكشن يونتس. مهم جدا ان انا اعرف ايه البرودكشن يونتس. ليه؟ لان انا هنا محتاج ان انا اعرف الدايركت ماتيريالز يوزد، دايركت مانيفاكتشرنج ليبر، مانيفاكتشرنج اوفر هيد. طب الحاجات دي انا هحسبها بس لليونتس سولد ولا اليونتس بروديوسد؟ لا، دي هتتحسب كلها لليونتس بروديوسد. النقطه دي مهمه جدا. يبقى انا هنا محتاج ان انا اعرف البرودكشن يونتس بكام. طيب بالرول اللي احنا لسه حالين بيها او بالايكويشن، البرودكشن يونتس بتساوي ايه؟ بتساوي ال expected sales plus ال ending inventory minus ال beginning finished goods inventory. يبقى عندي ال production units. مين ال expected sales؟ expected sales اللي هو ب 26,000 units plus ال ending finished goods inventory اللي هو كام؟ ب 3,300 minus ال beginning finished goods inventory اللي هو كام؟ ب 1,800. يبقى عندي ال production units بكام؟ ب 27,500. يبقى ده عدد اليونتس المفروض ان احنا هنعمل ايه؟ هنبدأ ان احنا ننتج. حد كده؟ تمام. نبدأ بقى نشوف الكوست اوف جود سولد بادجت ماشية ازاي. اول حاجة عندنا بيطلب مني البيجيننج فينيشد جودز انفنتوري. طيب البيجيننج فينيشد جودز انفنتوري ده بكام؟ طيب نشوف. هو انا عندي الفينيشد جودز انفنتوري كان البيجيننج 1800 يونتس. طب هي اليونت الواحدة الكوست بتاعتها قد ايه؟ هي اليونت الواحدة بتتكلف من الدايركت ماتيريالز $2، وبتتكلف من الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر $4، وبتتكلف من المانيفاكتشرنج اوفر هيد $0.89. اذا مجموع ال 2 بلس ال 4 بلس ال 0.89 هو ده الكوست بير يونت. يبقى كل اللي انا اقوله ان انا عندي beginning finished goods inventory هم كام واحدة؟ هم 1800 يونت، واليونت الواحدة الكوست بتاعتها 6.89. يبقى ال 1800 يونت multiplied by 6.89 هيديني 12,402. ايه 12,402 دي ال cost of beginning finished goods inventory. طيب بعد كده بيسألني ايه هي ال direct materials used. انت بقى ال direct materials اللي استخدمتها دي كلفت كام؟ هو انا استخدمت direct material عشان احسب ال units to be sold ولا ال units produced؟ لا طبعا ده ال units produced. يبقى هنا ال direct material used هي عبارة عن ال units produced اللي هي بكام؟ لسه حاسبينها 27,500. طب هي اليونت الواحدة بتاخد دايركت ماتيريال بكام؟ هو قال لي هنا في الجيفن ان الدايركت ماتيريال كوست بير يونت $2. يبقى 27,500 multiplied by 2 equal 55,000. دي هنا direct materials used. طيب نيجي بعد كده بيسألني عن ايه؟ بيسألني على الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر. الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر ده كان لكام يونت؟ كان برضو ل 27,500 يونت. طب الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر كان بكام؟ كان ب $4. يبقى هنا 27,500 multiplied by 4 اللي هي equals 110,000. طيب هو هنا دي اسمها ايه؟ direct materials used، ودي اسمها ايه؟ direct manufacturing labor. الاتنين دول مع بعض بنسميهم ايه؟ بنسميهم ال direct costs. يبقى ايه هي ال direct cost؟ هي عبارة عن ال direct materials cost plus ال direct manufacturing labor. الاتنين دول مع بعض بنسميهم ايه؟ بنسميهم ال direct costs. طيب نيجي بعد كده المانيفاكتشرنج اوفر هيد. هم برضو كام يونت كلهم؟ هم 27,500. طيب 27,500 دول ده عدد اليونت. طب هو المانيفاكتشرنج اوفر هيد بكام؟ هو ب 0.89 بير يونت. يبقى معنى كده ان 27,500 multiplied by 0.89 يطلع ان الكوست بتاعت المانيفاكتشرنج اوفر هيد بكام؟ ب 24,475. دي مين؟ دي المانيفاكتشرنج اوفر هيد.
طب اذا كنا احنا سمينا ان الدايركت ماتيريالز والدايركت ليبر دايركت كوست، يبقى المانيفاكتشرنج اوفر هيد دي بنسميها ايه؟ بنسميها الاندايركت كوست. يبقى تاني، الدايركت ماتيريالز والدايركت ليبر بنسميهم دايركت كوستس. طب المانيفاكتشرنج اوفر هيد بنسميها الاندايركت كوستس. طيب اسالني بعد كده بيقول لي يبقى cost of goods manufactured كام؟ ايه بقى تكلفة البضاعة اللي انت هنا هو صنعتها؟ cost of goods manufactured. يبقى انا محتاج احسب هنا هو ان انا اجمع مين ومين مع بعض. محتاج ان انا اجمع direct materials used اللي هي 55,000. محتاج ان انا اجمع direct manufacturing labor اللي هي 110,000. محتاج ان انا اجمع عليهم manufacturing overhead اللي هي 24,475 equals 189,475. ايه الرقم ده؟ ده cost of goods manufactured. دي تكلفة الجودز اللي احنا ايه صنعناها في الفترة دي. طب هو بعد كده بيسألني عن ايه؟ بيقول لي cost of goods available for sale. هو ايه الفرق بين cost of goods manufactured cost of goods available for sale؟ المانيفاكتشر دي اللي تم تصنيعها في البيريود اللي احنا بنتكلم عنها. طب الافيلابل فور سيل ده كل الجودز المتاح ليا ان انا ابيع منها. يعني ايه؟ بيقول لي ما تنساش ان انت كان عندك مين؟ كان عندك beginning inventory. ما هو البيجيننج انفنتوري ده اللي هو كان مكلفك 12,402 انت كلفتهم في الفتره اللي فاتت. فانت هنا لما جيت تجمع الكوست اوف جودز مانيفاكتشرد انت جمعت مين؟ الدايركت ماتيريال والدايركت ليبر والمانيفاكتشرنج اوفر هيد. ادانا مين؟ كوست اوف جودز مانيفاكتشر. بس ما تنساش ان في عندك 12,402 ده كان الكوست بتاع البيجيننج انفنتوري. يبقى لما اجي اجمع اللي هو كوست اوف جودز مانيفاكتشر بلس البيجيننج انفنتوري هيديني دلوقتي كوست اوف جودز افيلابل فور سيل. كل الكوست بتاعت الجودز المتاح ان انا ابيع منها اللي هي ايكوالز 201,877. طيب ده كل المتاح ليا ان انا ابيع منه. طب يجي يقول لي بعد كده اعمل ايه؟ اعمل ديدكت للاندنج فينيشد جودز انفنتوري. مش انت قلت انك هيتبقى عندك في اخر الفتره دي 3,300 يونتس مش هيتباعوا؟ طب هم اللي مش هيتباعوا دول كان تكلفتهم كام؟ كان عباره عن 3,300 ملتبلاي نفس الكوست بير يونت اللي هي 6.89 equals كام؟ 22,737. يبقى cost of goods available for sale كان كل الرقم ده، واللي اتبقى عندنا ending inventory ما بعناهوش الرقم ده. يبقى لو قلت ال available for sale minus ال ending finished goods هيديني مين؟ هيديني cost of goods sold. يبقى cost of goods sold هي عبارة عن 201,877 minus ال ending finished goods inventory اللي هو 22,773 equals 179,140. ويبقى ده إجابة السؤال اللي هو إيه هي ال cost of goods sold. طيب تاني احنا ليه عملنا كل ده؟ ده كتدريب بس معاكم عشان نعرف ايه هو الدايركت ماتيريالز والدايركت مانيفاكتشرنج ليبر، ونميز نقول ان دول الدايركت كوست، ايه المانيفاكتشرنج اوفر هيد ونقول ان ده الاندايركت كوست. ازاي بحسب كل حاجه لوحدها، ازاي بحسبهم على اساس البرودكشن يونتس مش اليونتس تو بي سولد. كل ده كان مجرد تمرين. اما لما يجي لي السؤال بالشكل ده وانا عايز احله على طول، هو هنا كان السؤال بيسال عن ايه؟ مش بيسالني على الكوست اوف جود سولد. طب هو الكوست اوف جود سولد ده مش عباره عن الكوست بير يونت multiplied by اليونت سولد؟ بالظبط. طب هي الكوست بير يونت كام؟ ما احنا اتفقنا ان الكوست بير يونت هي عباره عن ال 2 بلس ال 4 بلس ال 0.89. معنى كده ان الكوست بير يونت كام؟ 6.89. طب انا المفروض هبيع كام يونت؟ ما هو قايل لي في الجبن ان هم 26,000 يونت. يبقى ببساطه خالص كوست اوف جود سولد انا ممكن احسبها ان هي عباره عن البادجيتد سيلز يونتس اللي هم 26,000 يونت multiplied by cost per unit اللي احنا جمعناها اللي هي 2 plus 4 plus 0.89. يطلع في الاخر خالص هو نفس الاجابه اللي هي 179,140. يبقى انا لو انا في الامتحان وبحل السؤال بيتسال بس على cost of goods sold والجبن اللي عندي يقدر يخليني احلها بالطريقه دي، يبقى طبعا ان انا احلها بالطريقه دي. طب افرض انك انت اتسالت على الدايركت ماتيريال كوست، يبقى هنا بس على الدايركت ماتيريال يبقى انا محتاج احسب الاول برودكشن يونتس كان كام، وارجع اشوف الدايركت ماتيريالز بكام، الدايركت ليبر بكام، مانيفاكتشرنج اوفر هيد بكام. لو انا بتسال عن كل حاجه لوحدها يبقى انا قدرت ان انا اجاوب اي سؤال، سواء بتسال على كوست اوف جود سولد على طول او بتسال عن اي جزء من الجيفن دوت. طيب نشوف السؤال اللي بعد كده. هنا بيقول لي Bradford Incorporation expects to sell 11,000 ceramic vases for $21 each. Direct materials costs are $3. Direct manufacturing labor is $11.
and the manufacturing overhead is $5 per vase. The following inventory levels apply to 2019. مديني هنا beginning inventory للdirect materials كان 1000 units. ending inventory للdirect materials كان 1000 units. finished goods inventory كان عبارة عن 100 units ending inventory كان 600 units. ايه السؤال هنا؟ بيقول لي on the 2019 budgeted income statement what amount will be reported for sales. طب هو انا ازاي بحسب البادجيتد سيلز؟ هي budgeted sales اللي احنا جاوبناها في اول سؤال خالص لو هنفتكر كنا بنتكلم ان البادجيتد سيلز عبارة عن ايه؟ عبارة عن ال expected units multiplied selling price. طب هو هنا في الجيفن كان بيقول لي ان انا expect to sell قد ايه؟ 11,000 units واليونت الواحدة بكام؟ 21. طب هو ده كده مش كافي ان انا اجاوب السؤال؟ ده فعلا كافي جدا ان انا اجاوب السؤال لان انا هنا بتسأل عن البادجيتد سيلز. يبقى ببساطة خالص السيلز equals البادجيتد سيلز units اللي هي كانت given ب 11,000 multiplied by the selling price per unit اللي هو كان 21. يبقى 11,000 multiplied by 21 يديني على طول السيلز اللي هي 231,000. يبقى هنا انا ليه ما استخدمتش كل الجيفن ده؟ لان انا السؤال مش محتاج، السؤال هنا هو محتاج بس ان هو بيسالني على السيلز. طب ما السيلز انا اقدر احسبها على طول بالunits expected to be sold وبالselling price. طيب شوف السؤال اللي بعد كده. Bradford Incorporation expected to sell 6,000 ceramic vases for $20 each. Direct materials costs are $3, direct manufacturing labor is $10, and manufacturing overhead is $3 per vase. The following inventory levels apply to 2019. Beginning inventory for direct materials 5,000 units, ending inventory for direct materials 5,000 units. Finished goods inventory beginning inventory for 100 units والfinished goods بالنسبة لending inventory كان 600 units. How many ceramic vases should be produced in 2019? طيب هنا بيسألني على ايه؟ How many ceramic vases should be produced in 2019؟ بيسألني على units to be produced. طيب تاني هنا بيسألني على units to be produced والgiven أنا شايف إن هو في expected sales units، في عندي beginning inventory بتاع finished goods، في عندي ending inventory بتاع finished goods. طيب ما هو بالسؤال على produced units والgiven 1 2 3 دولت على طول بيودينا لمين؟ للإيكويشن بتاعة production units اللي هي بتقول إن production units equal budgeted sales plus ending finished goods plus beginning minus beginning finished goods. طيب production units اللي أنا بتسأل عنها دلوقتي هي عبارة عن budgeted sales. budgeted sales unit كان given بكام؟ 6,000. طب ending finished goods كان given 600 units beginning finished goods كان given بكام؟ 400 units. يبقى 6,000 plus 600 minus 400 equal production units 6,200 vases. برضو نفس الكلام، انا هنا كده كان عندي given للدايركت ماتيريالز ما استخدمتوش، كان عندي given للكوست بتاعه الدايركت ماتيريالز الدايركت ليبر اند الاوفر هيد برضو ما استخدمتهاش، كان عندي السيلينج برايس كمان ما استخدمتوش. ليه؟ لان هو السؤال بس كان بيسالني على البروديوسد يونتس. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي Bradford Incorporation expects to sell 8,000 ceramic vases for $21 each. Direct materials costs are $4. Direct manufacturing labor is $10 and manufacturing overhead is $4 per vase. The following inventory levels apply to 2019. Beginning inventory for direct materials 3,000 units. Ending inventory for direct materials 3,000 units. Finished goods beginning inventory for 100 units and finished goods ending inventory كان 800 units. نفس الجيفن أو الجيفن قريب من المسألة اللي فاتت، ولكن هنا بيسألني عن إيه؟ بيقول لي on the 2019 budgeted income statement what amount will be reported for cost of goods sold.
عايز احسب هنا مين؟ عايز احسب الكوست اوف جودز سولد. طيب انا عشان احسب الكوست اوف جودز سولد يبقى انا هبدا بايه؟ انا محتاج اعرف الكوست بير يونت. طيب هو الكوست بير يونت هنا عباره عن ايه؟ كوست بير يونت بيقول لي ان في عندك دايركت ماتيريال كوست ب $4 ودايركت مانيفاكتشرنج ليبر ب $10 ومانيفاكتشرنج اوفر هيد ب $4. يعني الكوست بير يونت عباره عن ال 4 بلس ال 10 بلس ال 4، يعني الكوست بير يونت بكام؟ ب $18. طيب ده كده الكوست بير يونت. طب هو الكوست اوف جودز سولد من اسمها كده الكوست اوف جودز سولد، يبقى انا عايز اعرف الجودز سولد دي بكام يونت. هو قال لي ان احنا expect to sell 8000 units. طيب ما احنا كده خلاص عرفنا، احنا عرفنا ان البادجت سيلز يونتس بكام؟ ب 8000. طب والكوست بير اليونت الواحده كام؟ عباره عن ال 4 بلس ال 10 بلس ال 4. يبقى نقدر نقول ان الكوست اوف جود سولد بناء على الجيفن اللي عندي هنا ده انا اقدر اقول ان هي عباره عن البادجت سيلز يونتس اللي هي كانت جيفن ب 8000 multiplied by الكوست بير يونت اللي هي كانت جيفن ب $4 للدايركت ماتيريالز and $10 للدايركت مانيفاكتشرنج ليبر and manufacturing overhead ب 4. يبقى هنا هو الكوست اوف جود سولد عباره عن ال 8000 multiplied by ال 18، يبقى الكوست اوف جود سولد $144,000. نيجي للسؤال اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده بيقول Bradford Incorporation expects to sell 9,000 ceramic vases for $21 each. Direct materials costs are $3. Direct manufacturing labor is $12 and manufacturing overhead is $3 per vase. The following inventory levels apply to 2019. Beginning inventory for direct material 3,000 units. Ending inventory for direct material 3,000 units. Finished goods inventory 300 units. والfinished goods inventory بالنسبة للending inventory هيكون عبارة عن 500 units. طيب السؤال هنا بيقول لي what are the 2019 budgeted production costs for direct materials, direct manufacturing labor and manufacturing overhead respectively. طيب تاني السؤال ايه budgeted production costs for direct materials production costs الخاصة بمين؟ الخاصة بالdirect materials، يعني الunits to be produced اللي انت تعمل لها production استخدمت فيها direct materials بكام؟ والكوستس بتاعت الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر وكمان المانيفاكتشرنج اوفر هيد. يعني بتسأل هنا عن 3 كوستس، وال 3 كوستس دول انا ممكن اقول لك هنا ان هات لي الدايركت ماتيريالز والدايركت مانيفاكتشرنج ليبر الاثنين مع بعض لو انا بسألك على الدايركت كوستس، وممكن اسألك على الاندايركت كوستس يبقى انت عارف ان انا بسأل هنا على مين؟ على المانيفاكتشرنج اوفر هيد. طيب انا عشان احسب الثلاث حاجات دول هل في جيفن يخليني اقدر احل ده؟ وهنا انا عندي جيفن عبارة عن ايه؟ عبارة عن الأول units to be sold. هل أنا بحسب هنا based على units to be sold ولا على units to be produced؟ ده بيسألك على production costs. طالما بسأل على production costs يبقى أنا بتكلم على units to be produced. دي رقم واحد. رقم اتنين هو قايل إن الماتيريال cost per unit direct material cost per unit ب $3 والdirect manufacturing labor per unit $12 والmanufacturing overhead per unit كام؟ 3. يبقى هو مديني هنا كل كوست بير يونت لكل حاجة من الثلاثة سواء كانت الدايركت ماتيريال أو الدايركت ليبر أو المانيفاكتشرنج أوفر هيد. بعد كده كمان أنا هحتاج أعرف الفينيشد جودز انفنتوري اللي هو البيجيننج كان قد إيه والإندنج كان قد إيه بالنسبة للفينيشد جودز. ليه محتاج أعرف دول؟ لأن هو هنا مش مديني اليونتس تو بي بروديوسد قد إيه، إنما هو مديني اليونتس تو بي سولد ومديني البيجيننج والإندنج. يبقى أول خطوة هبدأ إن أنا أعملها قبل ما أدور على الكوستس أنا محتاج أعرف مين؟ محتاج أعرف اليونتس to be produced قد إيه. يبقى عندي هنا أقول إن ال production units equals ال budgeted sales plus ال ending finished goods minus ال beginning finished goods inventory. طبعا كل ده خاص بمين؟ finished goods. طب ال budgeted sales كانت given ب 9000 plus ال ending finished goods كان given 500 وال beginning finished goods كان given بكام؟ ب 300. يبقى 9000 plus ال 500 minus ال 300 يبقى أنا عندي هنا production units
9200 units. يبقى دي هنا عدد اليونتس to be produced. طب انت بتتسأل هنا عن ايه؟ اول حاجة بتتسأل عن ال costs for direct materials، ال production costs for direct materials. طالما بسأل production costs يبقى انا بتكلم على ايه؟ production units. يبقى انا عندي هنا 9200 ده عدد اليونتس to be produced. طب هي الدايركت ماتيريال الكوست بير يونت كان بكام؟ قال لي هنا ان الدايركت ماتيريال كوست ب $3. يبقى انا هعمل هنا multiply by 3. يبقى 9200 multiply by 3 27600. هنا ده الكوست بتاعت الدايركت ماتيريال. طيب انت كنت بتسأل تاني حاجة على مين؟ على الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر كوستس. برضو بالنسبة لليونتس produced يبقى اليونتس عددهم هو اللي هو 9200. طب هي الدايركت مانيفاكتشرنج ليبر كان قد ايه؟ كان $12 بير يونت. يبقى انا عايز اعمل هنا multiplied by 12 يطلع 110400. ده هنا الدايركت ليبر كوستس. طب لو اتسألت هنا ايه هي الدايركت كوستس؟ يبقى الدايركت كوست يبقى انا بجمع الدايركت ماتيريال بلس الدايركت ليبر ويبقى مجموع الاثنين دول عبارة عن ايه؟ الدايركت كوستس. طيب اخر سؤال بتتسأل عن مين؟ بتتسأل عن المانيفاكتشرنج اوفر هيد او بتتسأل عن مين؟ على الاندايركت كوستس. يبقى manufacturing overhead أو ال indirect costs برضو لل produced unit يبقى 9200 unit multiplied by هو قال لي هنا ال manufacturing overhead $3 بير باس أو $3 بير unit. يبقى برضو multiply 3 تطلع 27600. ويبقى الاختيار الصح بتاعنا اللي هو letter A اللي هو 27600 وبعد كده 110400 بعد كده 27600. طيب شوف السؤال اللي بعد كده. The following information pertains to the January operating budget for Murphy Corporation, a retailer. Budgeted sales are $210,000 for January, $210,000 for January. Collections of sales are 40% in the month of sale and 60% the next month. Cost of goods sold average 66% of sales. Merchandise purchases total 159,000. In Jan, marketing costs are 3,600 each month. Distribution costs are 5,300 each month. Administrative costs are 10,100 each month. طيب هو أنا هنا بتسأل عن إيه؟ أنا هنا بتسأل على for January the amount budgeted for the non-manufacturing costs budget. ايه هي non-manufacturing costs؟ non-manufacturing costs زي الماركتنج cost زي distribution cost زي administrative costs اللي هي الحاجات مالهاش دعوة بمين؟ بالمانيفاكتشر. طب هو هنا بيسألني ايه هي الاماونت بتاعت ال non-manufacturing costs؟ ببساطة خالص ال non-manufacturing cost هقول ان هي عبارة عن الماركتنج costs plus ال distribution plus ال administrative costs اللي هي كانت 3600 plus 5300 plus 10100 يبقى مجموع الثلاثة هي ديت ال non-manufacturing costs اللي هي equals 19000. طيب أنا هنا في السؤال لو بسأل على ال gross margin هو هنا قال لي إن ال budgeted sales بكام؟ ب 210,000 for January. طيب ال cost of قال لي collection بتاعهم هيبقى 40% في ال month of sale and 60% the next month. هو الجروس مارجن ليه علاقة بالكولكشن ولا ملوش علاقة بالكولكشن؟ ده الجروس مارجن ملوش علاقة بالكولكشن، ليه دعوة انت عملت سيلز بكام؟ كوست اوف جود سولد بكام؟ معنى كده ان انا ماليش علاقة خالص بال 40% وال 60% لان دول ليهم علاقة بمين؟ بالكولكشنز. انا ماليش هنا علاقة بالكولكشن او الكاش جالي او لسه ما جاش. انا عشان احسب جروس مارجن انا بقول ان هو عبارة عن السيلز ماينس كوست اوف جود سولد. فانا هنا عندي سيلز اللي هي 210,000 انا هاخدها كامله مش هاخد منها 40% ولا 60% كأن السطر ده مش موجود خالص. يبقى 210,000 والكوست اوف جود سولد الافرج بتاعتها هي 66%. يبقى انا عشان احسب الكوست اوف جود سولد هقول ان هي عباره عن 66% multiplied by ال 210,000 يبقى ديت هنا الكوست اوف جود سولد. وارجع اطرح الكوست اوف جود سولد من البادجيتد سيلز اللي هي 210,000 كامله عشان يدينا مين؟ الجروس مارجن. طيب نشوف السؤال اللي بعد كده.
السؤال اللي بعد كده كان بيقول Furniture Incorporation estimates the following number of mattress sales for the first 4 months of 2019. January 32,000, February 36,800, March 29,600, April 43,200. يقول إن finished goods inventory at the end of December is 7,100 units. ده finished goods inventory at the end of December في نهاية ديسمبر كان 7,100. Target ending finished goods inventory is 20% of the next month's sale. طيب ايه السؤال؟ السؤال how many mattresses should be produced in the first quarter of 2019. طيب هنا بيسألني برضو على ال units to be produced. طب ال units to be produced هي نفس الإيكويشن اللي بتقول عندي ايه؟ إن ال production units بتساوي ال budgeted sales plus ال ending finished goods minus ال beginning finished goods. طيب ايه بقى من دول given؟ احنا عرفنا الايكويشن اللي هي البرودكشن يونتس تساوي البادجت سيلز بلس الاندنج فينيشد جودز ماينس البيجيننج فينيشد جودز. هل البادجت سيلز جيفن عندك دلوقتي؟ هو انا هنا بتسأل عن شهر ولا عن كوارتر؟ انا بتسأل عن كوارتر. كوارتر يعني ربع سنة. ربع سنة يعني بتسأل عن اول 3 شهور في السنة. انا بسألك عن جان وفب ومارش. طيب هل جيفن عندك البادجت سيلز للثلاثة كرقم؟ لا هو مش جيفن كرقم، ولكن انا اقدر اجمع جانيوري وفبراير ومارش 3 مع بعض يوم يديني البادجت سيلز. طيب يبقى دي كده نقدر ايه نحسبها. طب الاندنج فينيشد جودز هو جيفن؟ لا هو مش جيفن، بس انا عندي معلومه بيقول لي ان التارجت اندنج فينيشد جودز انفنتوري عباره عن ايه؟ عباره عن 20% of the next month's sale. يعني لو عايز اقول ان انا في شهر جانيوري الاندنج فينيشد جودز بتاعي هيبقى عباره عن ايه؟ هيبقى عباره عن 20% من النكست مانث سيلز. يعني اشوف في فبراير انا متوقع السيلز بكام، اعمل منها 20% يبقى هو ده الاندنج فينيشد جودز بتاع مين؟ بتاع جانيوري. طب ولما اجي في فبراير الاندنج فينيشد جودز بتاعه يبقى كام؟ يبقى 20% من السيلز بتاعت مارش. طب ومارش يبقى الاندنج فينيشد جودز بتاعه 20% من مين؟ من السيلز بتاعت ابريل. يبقى ده عرفنا هنحسبه ازاي. طب والبيجيننج فينيشد جودز؟ لا البيجيننج فينيشد جودز ده كان جيفن بس بطريقه تانية. هو قال لي ايه؟ قال لي ان الفينيشد جودز انفنتوري at the end of December is 7100 units. طب ما هو الاندنج فينيشد جودز بتاع ديسمبر يعني الشهر اللي قبل جانيوري، طالما ده كان اندنج ديسمبر يبقى هو بيجيننج مين؟ هو بيجيننج جانيوري. فعايز يقول لي هنا ان البيجيننج بتاعك كان 7100 units. يبقى هنا من السؤال عن units to be produced احنا عرفنا نجيبهم ازاي، ولكن هم مش given بطريقة واضحة. فأول حاجة أنا عايز أحسبها ال ending finished goods inventory. أحسبها ازاي؟ احنا قلنا إن ال ending finished goods عبارة عن 20% من ال next month's expected sales. طب مش أنا هنا بتسأل عن الكوارتر كله؟ يعني بتسأل عن مجموع جانيوري وفبراير ومارش. طب هما التلاتة ينتهوا امتى؟ هينتهوا بنهاية مارش. يعني أنا عايز أعرف ال ending inventory بتاع مين؟ بتاع مارش. طب ال ending inventory بتاع مارش عبارة عن 20% من ال expected sales بتاعت مين؟ بتاعت ابريل. يبقى هنا ال ending finished goods عبارة عن ال 20% multiply ال expected sales بتاعت ابريل اللي هي 43,200 يطلع عندي ال ending finished goods بكام؟ ب 8,640 units. وكده أنا قدرت أحسب مين؟ أول حاجة عندي اللي هي ال ending finished goods. طيب فاضل لي أحسب مين بقى بعد كده كمان؟ عايز أحسب ال budgeted sales. budgeted sales for the first quarter عبارة عن ال budgeted sales بتاع جان وفب ومارش. عبارة عن ال 32,000 plus ال 36,800 plus ال 29,600. ويبقى مجموع التلاتة هو ده ال budgeted sales for the first quarter اللي هو 98,400. طب ما كده خلاص بقى كل حاجة عندي given. يبقى ال production units اللي أنا بتسأل عنها عبارة عن ال budgeted sales plus ال ending finished goods minus ال beginning finished goods. بالنسبة لل production units هتساوي ال budgeted sales اللي لسه حاسبينها بكام؟ 98,400. طب وال ending finished goods حسبناها ب 8,640. وال beginning قلنا ال beginning اللي هو كان ال ending بتاع ديسمبر اللي هو بكام؟ 7,100 units. يبقى على طول مجموع دول كلهم يدينا ال production units ب 99,940 matrices. وتبقى ديت الإجابة المطلوبة.
نشوف السؤال اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده بيقول لي Wallace company provides the following data for next year. اديني هو المانثs والبادجت سيلز بتاعت كل شهر. January $120,000, February $108,000, March $140,000 and April $147,000. طيب بيكمل الجيفن بيقول لي عندك the gross profit rate is 35% of sales. الجروس بروفيت هو عبارة عن 35% من مين؟ من السيلز. Inventory at the end of December is 29,600. الانفنتوري في ال end of December يعني هو ال beginning of Jan كان بكام؟ كان ب 29,600. And the target ending inventory levels are 10% of the next month's sales. والtarget ending inventory level بكام؟ ب 10% من ال next month's sale. يعني لو جيت اقول هنا ال ending inventory بتاع جانيوري يبقى عبارة عن 10% من مين؟ من sales فبراير. ولو بتكلم عن ending فبراير هيبقى 10% من sales مارش. ولو بتكلم عن مارش هيبقى 10% من sales ابريل. طب ايه السؤال بقى؟ السؤال what is the amount of purchases budget for January؟ ال purchases budget for January. طيب عشان اقدر احسب ال purchases budget، purchases هي نفس الايكويشن زي بتاعة البرودكشن. احنا كنا بنقول ال units to be produced هتساوي ال budgeted sales plus ال ending finished goods minus ال beginning finished goods. طب عشان احسب ال purchases انا هشتري قد ايه؟ يبقى انا عايز اعرف ال budgeted cost of goods sold قد ايه plus ال ending finished goods minus ال beginning finished goods. ده اللي انا عايز اقدر احسبه. لو انا عندي الثلاثه دول given ال budgeted cost of goods sold وال ending finished goods وال beginning finished goods يبقى انا كده قدرت احسب مين؟ ال purchases. طب انا عشان احسب دول هبدا اول حاجه انا عايز احسب مين فيهم؟ ال budgeted cost of goods sold. احسب ازاي ال budgeted cost of goods sold؟ انت عندك هنا مين؟ لو احنا بنتكلم عن شهر ايه؟ جانيوري. يبقى الداتا بتاعت مارش وابريل انا مش محتاجها خالص، بس هحتاج الداتا بتاعت فبراير عشان احسب منها مين؟ الاندنج فينيشد جودز. نبدا واحده واحده. انا عايز احسب ايه دلوقتي؟ budgeted cost of goods sold. طب ايه المعلومات اللي عندي عشان احسب cost of goods sold؟ هل انا عندي cost per unit وال units to be sold؟ لا مش عندي. طب انا عندي ايه تاني؟ انا عندي السيلز. طب السيلز ايه علاقتها بالكوست اوف جود سولد؟ ان السيلز ماينس الكوست اوف جود سولد يدينا الجروس بروفيت. معنى كده ان انا لو عارف السيلز وعارف الجروس بروفيت يبقى انا اقدر اعرف مين؟ اقدر اعرف الكوست اوف جود سولد. طب ما هو ده فعلا هنا الكيس بتاعتنا. مش انا عندي هنا بيقول لي ان البادجيتد سيلز بتاع جانيوري 120,000. ايوه. وقال لك ان الجروس بروفيت ريت 35% اوف سيلز. ايوه. طب ان كانت الجروس بروفيت 35% اوف سيلز يبقى ايه هي البرسنتج بتاعت الكوست اوف جود سولد؟ هي السيلز كلها هي ال 100%، جزء منها جروس بروفيت وجزء منها كوست اوف جود سولد. اذا كان 100% الجروس بروفيت منها 35%، يبقى قد ايه الجزء بتاع كوست اوف جود سولد؟ يبقى تكملة ال 100 اللي هي ال 65%. فأول حاجة هنا عشان أحسب البادجيتد كوست اوف جود سولد هقول إن هي عبارة عن البادجيتد سيلز اللي هي 120,000 multiplied by مين؟ multiplied by 65% اللي هي هنا هو الجزء اللي بيمثل الكوست اوف جود سولد. يبقى budgeted sales 120,000 multiplied by 65%، يبقى عندي هنا budgeted cost of goods sold بكام؟ ب 78,000. ويبقى انا كده جبت هنا اول جزء عندي اللي في الايكويشن بتاعت البيرشيزز اللي هو budgeted cost of goods sold اللي هو بكام؟ 78,000. فاضل لي ان انا احسب مين ومين؟ الاندنج finished goods والbeginning finished goods. طب ما احنا عندنا هنا ما ننساش ان قال لي ان الانفنتوري at the end of December 29,600 وقلنا ان ending December هو beginning مين؟ هو beginning جانيوري. يبقى هنا على طول عندي given ال beginning finished goods اللي هو بكام؟ 29,600. يبقى انا كده جبت حاجتين، جبت ال budgeted cost of goods sold وجبت ال beginning finished goods. فاضل لي احسب مين بقى؟ ال ending finished goods. طيب احسب ازاي ال ending finished goods؟ هو قال لي معلومة، قال لي
ان عندك هنا target ending inventory levels are 10% of next month's sales. يبقى انا عندي هنا ال target ending inventory ده بالنسبة لمين؟ بالنسبة بحسب للpurchases. يبقى هقول هو عبارة عن ال budgeted sales multiplied by ال 65% multiplied by مين؟ multiplied by ال 10%. تاني، مش احنا هنا قلنا عشان تحسب ال budgeted cost of goods sold بنعمل budgeted sales multiplied by 65%؟ ايوه. طب تعالوا نعمل ده لشهر فبراير عشان اقدر احسب منه ال ending finished goods inventory. فادي هو ال budgeted sales 108,000 multiplied by 65%. انا كده حسبت ال budgeted cost of goods sold. بس هو مش ده كل الرقم ده هيبقى ending inventory، لا ده هو ال ending inventory قد ايه بس منه 10%. يبقى عشان كده هعمل له بعد كده multiplied by 10%. يبقى ال target ending inventory بكام؟ ب 7020. طيب تعالوا بقى نطبق كده على الايكويشن. يبقى ال purchases بيساوي ال budgeted cost of goods sold plus ال ending finished goods minus مين؟ minus ال beginning finished goods. يبقى على طول 78,000 plus ال 7020 minus ال 29,600 هيدينا على طول ال purchases 55,420. شوف السؤال اللي بعد كده. At least 3 peers manufacturing produces an auto quartz watch movement called OM362. 3 peers expects to sell 20,000 units of this product and to have an ending finished goods inventory of 7,000 units. Currently, it has a beginning finished inventory of 1,200 units. Each unit of this product requires 2 labor operations, 3 labor hours of assembling and 3 labor hours of polishing. The direct labor rate for assembling is $14 per assembling hour, and the direct labor rate for polishing is $17.5 per polishing hour. السؤال the expected cost of direct labor for this product. طيب أنا هنا بتسأل عن إيه؟ عن ال expected cost of direct labor. طيب هو ال direct labor هنا كان بينقسم لكام activity؟ بيقول لي هنا إن each unit من البرودكت ده requires 2 labor operations. فأنا عندي 2 operations. أول operation فيهم 3 labor hours of assembling. يعني كل unit محتاجة 3 ساعات من الأسمبلينج. ومحتاجة 3 labor hours of of polishing. يبقى كل unit محتاجة 3 ساعات assembling و3 ساعات من البولشنج. طيب ال direct labor rate for assembling الساعة الواحدة من الاسمبلينج بكام؟ ب $14. والساعة الواحدة من البولشنج بكام؟ $17.5. معنى كده ان كل يونت بتستخدم 3 ساعات assembling الساعة الواحدة فيهم ب 14، وبتستخدم كمان 3 ساعات من البولشنج الساعة الواحدة فيهم ب 17.5. يبقى عشان احسب expected cost of direct labor انا محتاج اعرف ايه هنا؟ محتاج ان انا اعرف الاول اليونتس to be produced قد ايه. اول حاجة لان انا بحسب هنا production labor cost. طب هنا ال production units نفس الايكويشن هي عبارة عن ال budgeted sales plus ال ending finished goods minus ال beginning finished goods. طب هي ال production units ديت اللي هي budgeted sales بكام؟ 20,000 units. طب ال ending finished goods كان given ب 7,000 units وال beginning كان given بكام؟ 1,200 units. معنى كده ان ال units to be produced 25,800 units. كده احنا جبنا ايه؟ عدد اليونتس. طب هي اليونت الواحدة هو بيسألني هنا عن الكوستس. هو في عندنا كام اوبريشن؟ 2 اوبريشنز. الاوبريشن الاولانية اللي هي بتاعت الاسمبلينج. يبقى الدايركت ليبر كوست فور اسمبلينج عبارة عن عدد اليونتس اللي هو 25,800 يونتس ملتبلاي باي كل يونت منهم بتاخد كام ساعة من الاسمبلينج؟ تاخد 3 ليبر اورز. يبقى ملتبلاي باي 3. لحد هنا يبقى ده عدد الساعات اللي بتحتاجها كل يونت عشان تخلص الاوبريشن بتاع الاسمبلينج. بس هو بيسالني على الكوست. يبقى انا محتاج كمان ارجع اعمل ايه؟ ملتبلايد باي 14 اللي هو الساعه الواحده ب $14.
يبقى 25800 عدد اليونتس multiplied by 3 اللي هو عدد الساعات لكل يونت multiplied by 14 اللي هو تكلفة كل ساعة من اليونتس. تطلع في الآخر خالص الكوست بتاعت الاسمبلينج 1,083,600. طب بالنسبة للدايركت ليبر كوست بتاع البولشنج برضو عدد اليونتس هما كام؟ هو 25,800 يونتس، وكل يونت بتاخد 3 labor hours of polishing يبقى multiply by 3، وكل ساعة من البولشنج تحتاج $17.5 يبقى multiplied by 17.5، يبقى التوتال كوست بتاع البولشنج 1,354,500. وهنا بيسألني عن الكوست بتاع الاسمبلينج او البولشنج بس، ولا بيسألني عن الاكسبكتد دايركت ليبر كوستس على بعضها؟ بيسألني الاثنين على بعض، يبقى انا محتاج اجمع الكوستس بتاعت الاسمبلينج وبلس الكوستس بتاعت البولشنج، يطلع في الاخر ان المجموع بتاعهم 2,438,100، وتبقى هي ديت الاجابة المطلوبة. نشوف السؤال اللي بعد كده. السؤال اللي بعد كده بيقول Advanced Enterprise reports year-end information from 2018 as follows. بيقول لي هنا إن السيلز for 161,000 units كانت $961,000. يعني احنا عملنا سيلز ب 961,000. السيلز دي كانت تخص كام يونت؟ كانت تخص 161,000 units. طيب cost of goods sold كانت 644,000، وبالتالي sales minus cost of goods sold ادالنا الجروس مارجن ب 317,000. بعد كده كان عندنا الاوبريتنج اكسبنس هنشيلها من الجروس مارجن، هيديلنا الاوبريتنج انكم ب 53,000. طيب ده الجيفن. Advanced Enterprise is developing the 2019 budget. In 2019, the company would like to increase the selling prices by 13.5%, and as a result expect a decrease in sales volume by 9%. All other operating expenses are expected to remain constant. Assume that cost of goods sold is a variable cost and that operating expenses are fixed cost. What is the budget sales for 2019? طيب هو هنا الجيفن كان مديني income statement بتاعت سنة 2018، بيقول لي إن إحنا دلوقتي بنحضر البادجت بتاعت 2019. طب الكومباني مخططة في 2019 إن هي تعمل increase في السيلينج برايس، هتزود السيلينج برايس بكام؟ ب 13.5%. طب ونتيجة زيادة السيلينج برايس and as a result expects a decrease in sales volume of 9%. إحنا لما نعلي السعر 13.5% فالناس هتبدأ تشتري بعدد أقل، فإحنا متوقعين إن السيلز فوليوم هيقل بكام؟ هيقل ب 9%. يبقى يحصل عندي تغير في السيلينج برايس وتغير في مين؟ تغير في السيلز فوليوم. All other operating expenses are expected to remain constant. Assume إن cost of goods sold is a variable cost. يعني ال cost of goods sold دي variable بتتغير بتغير اليونتس sold. And the operating expenses are a fixed cost. ولكن ال operating expenses ده هيفضل رقم ثابت مش هيتغير بتغير ولا selling price ولا بتغير مين؟ السيلز فوليوم. طب هو هنا بيسألني عن ايه من كل اللي جيفن ده؟ بيسألني عن budgeted sales for 2019. تاني زي أول سؤال خالص قلنا budgeted sales عبارة عن budgeted selling price في budgeted sales volume. يبقى أنا محتاج أحسب هنا إيه؟ محتاج أحسب حاجتين، محتاج أحسب السيلينج برايس الجديد بتاع 2019 ومحتاج أحسب السيلز فوليوم الجديد بتاع برضه كام؟ 2019. طيب أول حاجة هحسب حاجات 2018 اللي هي جيفن عندي. السيلز عندنا في 2018 كانت بكام؟ كانت جيفن اهيت ب 961,000. طب السيلز فوليوم كان بكام في 2018؟ كان جيفن ب 161,000 يونتس. معنى كده ان السيلينج برايس كان بكام في سنة 2018؟ اقسم توتال السيلز على النمبر اوف يونتس هيديني على طول ان السيلينج برايس كان بكام؟ كان ب 5.97. طيب يبقى انا هنا عرفت ايه؟ عرفت ان في 2018 سيلز فوليوم كان 161,000 يونت وان السيلينج برايس كان ب 5.97.
بيقول لي ان في 2019 احنا متوقعين ان السيلينج برايسز هتزيد بكام؟ ب 13.5%. معنى كده ان السيلينج برايس في 2019 هيبقى هو السيلينج برايس بتاع 2018 multiply by 1.135 او اللي هو multiply 1 plus 13.5%. يعني اي طريقه متعودين على طريقه حسابها، يا اما اقول ان هو 1 point percentage، يا اما اقول ان هو 1 plus 13.5%، او ان انا اعمل السيلينج برايس هو 5.97 multiplied by 13.5%، والرقم اللي يطلع اعمله بلس ايه؟ ال 5.97. اي طريقه تعود عليها انك انت تحسب الزياده في البرسنتج احسبها، المهم ان الناتج يطلع صح. فانا هنا جبت السيلينج برايس الجديد اللي هو طلع 6.77475. انا خليت بس بعض ارقام كتير بعد الديسمالز عشان الناتج نقدر ان احنا نطلعه في الاختيارات. طيب بالنسبه للسيلز فوليوم، وقال لي ان السيلز فوليوم نتيجه لان السيلينج برايس ارتفع، السيلز فوليوم هيقل بكام؟ ب 9%. معنى كده انه هيقل 9%، يعني هيبقى عباره عن السيلز فوليوم القديم multiplied by 91%. انا شلت من ال 100% اللي هي 9%. برضو حابين ان انتوا تحسبوه اللي هو عباره عن السيلز فوليوم ال 161,000 multiplied by 9%، والرقم اللي يطلع نشيله من ال 161,000. مفيش اي مشكله، برضو المهم الناتج في الاخر يطلع صح. ومنساش ان انا بحسب هنا طبعا number of units، يبقى يطلع رقم صحيح. فيبقى انا عندي هنا اهوت ال number of expected units في 2019 اللي هو 146,500، وعندي السيلينج برايس الجديد بتاع 2019. يبقى عندي budgeted sales عبارة عن ال number of units multiply the selling price. يطلع ان ال budgeted sales عندنا ب 992,569. تطلع ده اللي يبقى الاختيار الصحيح. شوف المسألة اللي بعدها. المسألة اللي بعد كده بيقول لي Advanced Enterprise reports year end information from 2018 as follows. sales 965,000 for 160,750 units. Cost of goods sold 643,000. Gross margin 322,000. Operating expenses 267,000. Operating income 55,000. Advanced Enterprise is developing the 2019 budget. In 2019, the company would like to increase its selling prices by 12.5%, and as a result expects a decrease in sales volume of 9%. All other operating expenses are expected to remain constant. Assume that cost of goods sold is a variable cost and operating expenses are a fixed cost. طيب given مشابه بشكل كبير للجيفن بتاع المسألة اللي فاتت، ولكن هنا السؤال بيقول لي ايه budgeted cost of goods sold بتاع سنة 2019. طيب هو cost of goods sold زي ما قلنا الأسهل أو الطريقة اللي لو موجود بيها الجيفن يقدر يساعدني إن أنا أحسبه بكده، أحسبه بيه اللي هي طريقة إيه؟ الكوست بير يونت multiply by اليونتس to be sold. هل حاجة منهم هنا جيفن؟ الكوست بير يونت مش جيفن. طب اليونتس to be sold مديني هنت كده عنها ازاي اقدر احسب. ازاي؟ قال لي ان عندي هنا decrease in sales volume بكام؟ ب 9%. طب ما انا عارف السيلز فوليوم بتاع السنه دي بكام، يبقى انا اقدر اعرف على طول السيلز فوليوم بتاع السنه الجديده. طب يبقى انا كده عندي جزء معروف. الجزء التاني فاضل لي اعرفه اللي هو مين؟ cost per unit. طب هو الكوست بير يونت ده انا اقدر احسبه ازاي؟ مش انا عندي هنا cost of goods sold بكام في 2018؟ فعلا دي given. وعندي اليونتس سولد بكام؟ ايوه برضه موجود. طب ما انا لو قسمت الكوست اوف جود سولد على النمبر اوف يونتس اقدر اعرف على طول مين؟ الكوست بير يونت. طب واحنا عارفين هنا من الداتا ان الكوست جود سولد ده كان فاريبل كوست، لان الكوست اوف جود سولد كان بيزد على النمبر اوف يونتس. معنى كده ان انا اقدر احسب على طول الكوست بير يونت بان انا اقسم هنا كوست اوف جود سولد ديفايدد باي مين؟ النمبر اوف يونتس. يبقى اول خطوه هعملها هقول ان انا عندي الداتا برضو بتاعت 2018 والداتا بتاعت 2019. من الجيفن بتاع 2018 cost of goods sold كان 643,000. دول cost of goods sold كان عشان ان احنا نبيع 160,750 units. لو قسمت هنا cost of goods sold على السيلز فوليوم يطلع لي ان الكوست بير يونت كان بكام؟
كان ب $4. يبقى انا جبت اول حاجه كوست بير يونت. طبعا فاضل لي اعرف مين؟ فاضل لي اعرف بقى الاكسبكتد يونتس بتاعت 2019. هو قال لي انت كان عندك سيلز فوليوم بكام؟ ب 160,750 يونتس في 2018، وان النسبه دي هتقل ب 9% في السنه الجديده. معنى كده ان انا هعمل multiply 91% يديني ان النمبر اوف يونتس approximated 146,283 units. ده هنا النمبر اوف يونتس، وادي كوست بير يونت. يبقى عشان احسب على طول البادجت الكوست اوف جود سولد، هو هيبقى عباره عن ال 146,283 multiplied by 4 اللي هي cost per unit. اقدر احسب البادجت الكوست اوف جود سولد يطلع اللي هو 585,130. نشوف السؤال اللي بعد كده. ده اخر سؤال عندنا في الريفيجن بتاعتنا. سؤال بيقول Advanced Enterprise reports year-end information for 2018 as follows. السيلز 968,000 اللي 250 units، ده عدد اليونتس وده السيلز. Cost of goods sold 641,000، gross margin 327,000، operating expenses 263,000، والoperating income في الآخر خالص كام؟ 64,000. Advanced Enterprise is developing the 2019 budget. In 2019, the company would like to increase selling prices by 14.5% and as a result expects a decrease in sales volume of 9%. All other operating expenses are expected to remain constant. Assume that cost of goods sold is a variable cost and the operating expenses are fixed cost. Should Advanced Enterprise increase the selling price in 2019؟ طيب هنا الجيفن بتاعي بيديني income statement بتاع 2018 اللي لما الكمباني باعت فيها بالسيلز ريفينيو بالرقم ده، لما باعت النمبر ده من اليونتس وكان ده الكوست اوف جود سولد بتاعتها، حققت ده الجروس مارجن. ولما دفعنا منه الاوبريتنج اكسبنسز ادى لي في الاخر اوبريتنج انكم بكام؟ ب 64,000. بيقول لي ان في 2019 الشركه بتخطط ان هي هتزود السيلينج برايسز باي 14.5%، وفي نفس الوقت نتيجه لزياده الاسعار السيلز فوليوم هتقل ب 9%، والاوبريتنج اكسبنسز هتفضل كونستانت زي ما هي مش هتتغير. السؤال بقى should Advanced Enterprise increase its selling price in 2019؟ هل المفروض فعلا ان هي تزود السعر ولا لا؟ طب هو هنا مدين الاختيارات، بيقول لي هي تزود السعر because operating income increase for 2019. يقول لي ايوه المفروض ان هي تزود السعر عشان operating income هيزيد في 2019، او ايوه because ان السيلز revenues هتincrease في 2019. لا عشان السيلز فوليوم هتقل في 2019، او لا because الجروس مارجن decrease في 2019. طبعا عشان احكم على سؤال زي ده انا محتاج اعمل ايه؟ محتاج اعمل income statement في 2019 بناء على الجيفن اللي عندي، ان انا ازود السيلينج برايس بالرقم ده، وان انا اقلل السيلز فوليوم بالرقم ده، واحسب الكوست اوف جود سولد، واثبت الاوبريتنج اكسبنس زي ما هو، وابدا اشوف في الاخر الاوبريتنج انكم هل هيزيد ولا هيقل عشان اقدر ادي حكم مظبوط. طيب نبدا نشوف هنشتغل ازاي. اول حاجه سنه 2018 من الجيفن اللي عندنا. من الجيفن اللي عندنا السيلز كانت كام؟ كانت 968,000. طب السيلز فوليوم كان بكام؟ كان 160,250 units. طيب من السيلز ومن السيلز فوليوم لو انا قسمت التوتال سيلز على السيلز فوليوم هيديني ان السيلينج برايس بير يونت كان عباره عن 5.97 دولار بير يونت. طب هنا الكوستس كانت كام؟ الكوستس كانت 641,000. لما كوستس كانت 641,000 ده في حالة ان السيلز فوليوم كان كام يونت؟ كان 160,000 يونت 250. معنى كده ان الكوست بير يونت كانت عبارة عن التوتال كوست divided by sales volume. معنى كده ان الكوست بير يونت كانت $4. هو ما قاليش ان الكوست بير يونت هتتغير في 2019،
فانا على طول هنقلها الناحيه دي، يبقى انا عندي كوست بير يونت هتفضل كام؟ $4 في 2019. طيب نرجع نشوف، هو كان قايل بقى ان في 2019 الكومباني بتخطط ان هي تنكريز السيلينج برايس باي كام؟ باي 14.5%. معنى كده ان السيلينج برايس اللي هو كان 5.97 ده هنعمل له ملتبلاي باي 1.145، يبقى عندي النيو سيلينج برايس بتاعي اللي هو بتاع 2019 6 كام؟ 6.92$. ده هنا السيلينج برايس ايه الجديد بتاع 2019 بعد زيادة ال 14.5%. قال لي ان ده as a result لزيادة السعر هيحصل عندي decrease في السيلز فوليوم بكام؟ decrease في السيلز فوليوم ب 9%. طيب احنا السيلز فوليوم كان عبارة عن 160,250 units، هيقل باي 9%، معنى كده ان انا هعمل multiply by 91%. يبقى النيو سيلز فوليوم بتاع 2019 هيبقى عبارة عن 145,282 units. 145,828 units. جبنا السيلز فوليوم الجديدة وجبنا السيلينج برايس ايه الجديد، وكده كده عندي الكوست بير يونت. طيب ما طالما ده كده كله عندي جيفن، اول حاجة اقدر احسب السيلز الجديد. السيلز الجديد عبارة عن النيو سيلينج برايس multiplied by النيو سيلز فوليوم، يبقى 6.92 اللي هي النيو سيلينج برايس multiplied by النيو سيلز فوليوم اللي هو 145,828 unit equals $1,008,684. طيب ده كده مين؟ ده كده السيلز. طب واقدر احسب بقى الكوستس. الكوست هي كوست بير يونت كان بكام؟ ب $4. $4 multiplied by النمبر اوف سيلز فوليوم الجديد اللي هو 145,822 units equals 583,310. يبقى هنا ده ايه؟ ده النيو كوست او الكوستس to be incurred فين؟ في 2019. يبقى انا هنا جبت نيو سيلز وجبت مين؟ الكوستس. جبت السيلز وجبت الكوست، يبقى اقدر احسب هنا الجروس مارجن. طب وبالنسبه للاوبريتنج اكسبنس، قال لي هنا assume ان cost of goods sold is a variable cost and that operating expense are a fixed cost. قال لي ان الاوبريتنج اكسبنس ده هيفضل ايه؟ زي ما هو. طب ما انا كده اقدر احسب مين دلوقتي؟ اقدر احسب الاوبريتنج انكم. يبقى انا دلوقتي محتاج عشان احسب الاوبريتنج انكم ان انا هعمل انكم ستيتمنت جديده لسنه ايه؟ لسنه 2019. طيب فالانكم ستيتمنت ديت هتبدا اول حاجه بمين؟ بالسيلز. السيلز الجديده اللي احنا حسبناها عباره عن ال 6.92 اللي هو السيلينج برايس الجديد multiplied by النيو سيلز فوليوم اللي احنا حسبناه اللي هو كان السيلز فوليوم القديم multiplied by 91% بعد ما قل 9%، فطلع عندي نوت النيو سيلز ب 1,008,684. ده السيلز ماينس الكوست. كوست حسبناها ازاي؟ حسبنا ان الكوست الاول بير يونت كان ب $4. حسبناها ازاي ال $4 ديت؟ قلنا ان هي توتال الكوست divided by sales volume، فطلع عندي ان الكوست في 2018 ب $4 والكوست ما اتغيرتش بير يونت في 2019 ففضلت زي ما هي $4. $4 multiplied by new sales volume اللي احنا حسبناه هنا اهو، فطلع عندي ان الكوست ب 583,310. لحد كده حسبنا السيلز الجديدة وحسبنا cost of goods sold الجديد. طيب السيلز ماينس costs of goods sold يبقى عندي هنا اهو الجروس مارجن بكام؟ 425,374. ده كده مين؟ ده كده الجروس مارجن بالنسبة لسنة 2019. طيب بعد الجروس مارجن بنعمل ايه؟ عايزين نعمل deduct للاوبريتنج اكسبنسز. طب الاوبريتنج اكسبنسز دي احنا جبناها منين؟ هو هنا في 2018 كان عندي الاوبريتنج اكسبنسز ب 263,000 وكان عندي نوت في الجيفن قال لي ان all other operating expenses are expected to remain constant. Assume that cost of goods sold is a variable cost and that operating expense are fixed costs. يبقى معنى كده ان operating expenses بتاعت 2018
اللي هي 263,000 هتفضل هي الاوبريتنج اكسبنسز في 2019. يبقى هنعمل هنا ديدكت لل 263,000. يبقى الجروس مارجن اللي هو 425,374 ماينس الاوبريتنج اكسبنس اللي هو 263,000 هيدينا في الاخر اوبريتنج انكم بكام؟ 162,374. يبقى ده الاوبريتنج انكم بتاع سنة 2019 بعد ما زودنا السيلينج برايس بال 14.5%. ايه بقى مقارنته بالاوبريتنج انكم بتاع 2018؟ 2018 كان 64,000 انما دلوقتي بقى كام؟ بقى 162,374. معنى كده ان الاوبريتنج انكم زاد ولا لا؟ ده زاد. يبقى هنا كان اجابة السؤال بيقول لي should advanced increase the selling price في 2019؟ طبعا. ليه بقى؟ because sales revenue هي اللي زادت؟ لا، ما ممكن السيلز ريفينيو تزيد بس الاوبريتنج انكم يقل. لا، هو هنا الإجابة إن فعلا أيوه كان المفروض تزود ال selling price because operating income increases for 2019. يبقى احنا فهمنا إن أنا عشان أجاوب سؤال زي ده أنا لازم أعرف أقارن ال operating income القديم بتاع 2018 بال operating income الجديد بتاع سنة 2019. كده نكون خلصنا الريفيجن، وإن شاء الله ربنا معاكم في الامتحانات بتاعتكم كلها والامتحان يكون سهل وتخلصوا على خير. شكرا.